ويعطيك الصحة والستر ويطول عمرك. فيك حنا وانت مع الاجواء ديال شوية البرد كاين ياك؟ الحمد لله، الحمد لله. يا البرد، العجاج والبرد، وشوفي هزي عينك للسما. ايوا الحمد لله، ما الحمد لله، الله يرزقنا بالخير ويعطينا الخير يا رب. تنكون غادي ماشي عيني ماشي الفوق في السما، عيني دائما في الارض تتقلب على هذاك. الحمد لله déjà الحريقه غير ديك الشتا شوية اللي صبات وكل شيء راه بدات تتنوض، لا الحريقه الملسه ولا الحرشه، لا خدينا غير الحريقه راها تتكال، هي غدا صغيرة donc يلاه غير نبتات داكشي كامل en tant que salade في l'Europe كلها، وداكشي l'ortie blanche ولا piquante بحال راها تتكال، راها مقويه فيها العجب العجاب. لا كلينا لا خدينا غير الطريقة ديال البقوله اللي تنديروا لها ياك، ونقدروا نخلطوا بزاف الحوايج اللي شوفي واحد شي تيفكرني في شي مثال بسيط. انا في درب غلف تيبان لي les Chinois les Asiatiques ياك، تيدوزو تيهز ميكا، تيشري ميكا بسيطة صغيرة فيدو ياك، وهز خيشه ديالاش الورق اللي تنلوحو حنا، ها الورق د اللفت، ها الورق د خيزو، ها الورق د الباربه، ها الورق د الفجل. هاد الورق راه مغذي، هو فيه فين كاين العجب العجاب ومغذي. لا خدو مثال بسيط، الورق د خيزو ديال اللفت ديال هاد الورق ديال الخضرة اللي عندنا ياك، ونزيدو نديرو على طريقه ديال البقوله، ونزيدوها. نعطيو مثال بسيط، الثلوث نديروه ديال الحريقه خاصة الحرشه راه كاينه دابا وباقا صغيرة، الملسه راه ممتازة، هذه وقيته يلاه دايرة واحد الشبر شبر ونص، البلاصة اللي فيها الماء راه كبرات هذاك. ونديروا البقوله، اللي كان هاد البقوله لبس غير تيشيرت وسخن déjà، ها حوايج تيسخنونا. اش قلنا غير البارح؟ قلنا الحريقه كتعطي الدفا للجسم، يعني ماشي غير الدفا. سمعي alors نعطيك مثال بسيط. انا جاي دابا في الطريق ياك، سمعت في الراديو MFM ديالنا حنا personne qui a posé une question على la rectocolite hémorragique ياك. alors عندنا المصار نازلين بالدميات وكل شيء، مشكل مطروح كبير للدواء، الحل بسيط، ما تصوريش شحال بسيط، وغير كلوا الحريقه، تبخوا الحريقه صفيوها. اش قلنا الحريقه؟ الدميات اللي بغات تكون، لا في الصدر donc les poumons، لا في الوالدة دقه بطلة، لا في المصار، لا كل شيء. ها عندنا حل بسيط ساهل، et en même temps راه مقويه وتتعطي الفقر الدم قتله وفيها العجب، وراه قلنا الزريعه ديالها aphrodisiaque sexuel، منشط جنسي فعال ممتاز عظيم. donc حنا في حاله البرد، كاع قلنا البارح، قلنا الخودنجال والكبار ممتازين تيسخنوا، ما كاينش هما بوحدهم، كاين بزاف اللي تيسخن. نعطيو مثال بسيط، حنا تنديرو في ليولاش في البرد ياك، تيحيد لينا الرواح، تيحل لينا النيوف كل شيء. لا خدينا مثال بسيط، وهاد la tisane راها زوينة، راه on peut composer les tisanes qu'on veut autant qu'on veut. Alors la tisane، لا خدينا مثال بسيط، فليو مرددوش، ما تنسايش راه كنا قلنا في الحلقة ديال مرددوش صالح للناس اللي معصبين واللي عندهم مشاكل ديال التوتر و surtout psychologique، هذاك d'ordre psychologique. Alors وبنان بجوج، لا مرددوش بنين لا marjolaine، وراه قلنا هي رقم واحد عند la pharmacopée occidentale بالنسبة les refroidissements. دابا حنا تنهضروا على البرد، على داكشي كامل الحوايج اللي تيحيدوا لنا البرد، اللي يسخنونا، اللي هذاك. الزعتر ممتاز، الرحمة تيسخن، يا قلنا التعينه، قلنا الزعتر. لا عندنا السعله خاوية نشربوا 4 الكيسان في النهار ديال الزعتر، لا عندنا السعله عامرة وبغينا des crachats نخرجوا البلغوم نخرجوا داكشي كامل ساهله. اش قلنا؟ قلنا اما ناخذوا اللفت ونحكوه وندردروا سنيده فوق منه ونخليوه 2 3 سوايع في ال placard، puis نصفيو، ناخذوا معلقه صغيرة على كل ساعة ما كان اللي في صدرنا يخرج. هذه الوصفة سهلة اللي صالحه les bébés، bébé enfant adulte vieillard. ممتازة وصفتك ديال الحلق فيها القرفه وسكينجبير والعسل ممتاز، وعود قرنفل ما تنسايش. رائع رائع، يعني الرحمة كتنزل على ديك البلعوم ديالك، الرحمة كتنزل ما كيبقى حتى حاجة. شوف سمعي، واللي encore mieux لما كاينش tension، لما كاينش l'hypertension، الرضا اختي سميه الرضا. ايوا مزيانه تحفظي la leçon. لا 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 معاك. شوفي الحمد لله هاد وهاد العام تعلمنا شوية د les plantes. هذاك قلنا الزعتر يحيد لنا هذاك، لا كانت عندنا السعله خاوية قلنا لا كانت عامرة غناخذوا اللفت، او عندنا والناس وجبتي دابا الحلق ياك وكل شيء، والاحتقان والالتهاب ديال الحلق والالتهاب ديالو وكل شيء. اشنو اللي صالح ليه؟ ما عندناش ارتفاع الضغط الدموي، عرق السوس، وما نفوتوش 12 يوم في la prise ديالو. Alors عيد des tisanes عرق السوس راهما ممتازين بنان، la réglisse راه بنينه ممتازة، bien sûr ما تزيد على لا سكر لا والو. ها الاولانية. Alors كنا قلنا واحد الوصفة راه والله العظيم لا فعاله ممتازة. اشنا هي؟ الثومه. وشنو اخر؟ الزيت البلدية والشريحه سهله. هذه رائعة هذه. اذا نبخروا الشريحة والثومه، نقشروا الثومه، نطحنوا كل شيء. يعني كنقول لكم رائحة مجربه. والله اختي الفن والقبض، لا قبض لا والو، لا عروقه، لا حتى حاجه، لا قلب، لا ارتفاع الضغط الدموي، لا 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 لا، لا. شحال ما تنسايش اش قلنا في الثومه، ماشي قلنا حتى حنا، هذا تقرير les États-Unis. اش يقول؟ تيقول l'ail est 100 fois plus puissant que le plus puissant des antibiotiques qui existent. Donc عندنا الثوم مضاد حيوي فتاك بالجراثيم 100 خطره جهد من اجهد المضادات الحيوية الموجودة في السوق. اذا ها حوايج بساط، ساهلين، رخاص، فعالين. اش قلت لك اختي؟ هذه واحد 5 ايام ولا 6 ايام ما بيا ما عليا ما بيا، واخا مسدودين الشراجم، واخا داكشي كامل، الارهاق وقلت النعاس. donc انا تنعرف ال manque d'immunité وداكشي، انا تنزيد فيه، donc j'exagère، ما تنوقفش، وقلت النعاس حتى. وعندي مشكل دائما، شنو هو الحاجة الوحيدة اللي تتبرزني؟ كم تنكمي، كيف تنكمي الكارو، الله يعفو عليا، بحالي بحال الناس، alors تيلتهب الحلق ديالي وتينزل. alors هذا تيخليني نخاف. الحل بسيط والله اختي، لا دق قبط لا الرحمه. غالبا ملي تيشدني حلقي مشات 20 يوم، شهر، واخا ناخذ اللي خديت، سمعتي، لا خذ دوايه ولا خذ دواء ال pharmacie ولا خذ même les corticoïdes، les anti-inflammatoires، لا خذ كل شيء ياك، antibiotiques، tout ce qu'on veut، malgré تيبقى حلقي ملتهب ومبرزط والريق ما يدوش وكل شيء 20 jours à un mois. dernièrement خوك انا اللي تنهضر، كنا شوف سمعي نقول لك، انا راه ما فيا تكبر، راه دائما تنتعلم. راه ما تصوريش الميدان الطبي ولا ال pharmacologique راه بحر، راه ما يمكنش. راه اش قلنا؟ قلنا غير التداوي بالاعشاب الطبية العربية الاسلامية فيها 12000 عشبه باش نداووا، 12000، 12000، ça fait 144000 وصفه. التداوي بالاعشاب الطبية المغربية والمعرفيه الشعبية شحال فيها؟ 4000 عشبه. الله يطول عمره، الله يطول عمره، الله يرحم الوالدين، انت نضل ندعي معاه ليل ونهار. راه منين تنهز la pharmacopée marocaine traditionnelle et savoir populaire ديال جمال بالخضر، راه تلقى الصباح à n'importe quel moment. علاش؟ عطيك 4000 عشبه، هاد 4000 عشبه، كل عشبه عطيك l'utilisation thérapeutique au niveau ديال المغرب historiquement، عطيك une critique، la critique تتحمقني، تتسطيني. non seulement عطيك هذا l'utilisation thérapeutique، mais عطيك aussi la composition chimique de chaque plante وتعطيك la toxicité qui existe dans cette plante. alors عندنا 4000، 4000، ça fait 16000، 16000 على 144000، ça fait déjà 160000 وصفه. شكون اللي غيشد في مخو 160000 وصفه؟ donc كنا تنتعلموا. يكذب عليك اللي يقول لك انا معلم، انا يلا احنا شويه. alors اللي جبد الهضرة في هادشي كله، alors حلقي تنفخ وكل شيء، اش خديت؟ وصفه راه عطيتها، راه فعاله، راه عظيمه، راه ممتازه، راه تنطلب من الناس ياخذوها، راه الرحمة خاصة دابا، وتهناو، ما تبقاش تعرفوا لا رواح لا برد لا حتى حاجه، لا صدر. وماشي غير هكاك، راه الحل لنا اش فيها؟ راه العجب العجاب. اش في هاد الوصفه؟ كاس الماء دافي عاطي السخونيه، عصير وحده حامضه، معلقه صغيرة د العسل الحر، ثلث ديال البصله او نص بصله، لكم الخيار، حمراء ولا بيضاء، ça revient au même، ولا ال poireau. alors واحد اربعة ولا خمسة د العريشات ولا ثلاثة على حسب الرغبه، انا دائما تنفضل اربعة خمسة د العريشات ديال المعدنوس، عريش ديال الكرافس، فص ثوم، طحن كل شيء في ال mixeur، صفي، تنشربوه، تيدوز بنين، مخالف على العصيرات الاخرين، ما لا دعم فيه حتى حاجه، تيدوز. هذا لا شربناه قبل الفطور راه الرحمه، راه خرج العقل، الدواء اللي فيه. بالاحرى محساك مثال بسيط، واحد عنده الضيقه، واحد عنده مشكل، دائما عنده مشكل ديال التنفس، عنده، علاش تاخذ اخويا كاس واحد قبل الفطور؟ خذ واحد قبل الفطور وواحد قبل النعاس وشوف سيمانه، راه النهار الاول غتحسوا بها، اما après une semaine، بعد سيمانه، راه دق بطلة والرحمة وممتازه. bye bye التهاب ديال الحنجرة وداك الشيء، الودنين، النيف، الحنجره، الصدر، مشاكل الصدر وكل شيء. ماشي هكا، ماشي غير هنا وقفنا، المعدة واللي بغى يكون في المعدة والطفيليات وكل شيء اللي بغى يكون. راه دوزنا الحصة ديال حتى موالين القلب وموالين c'est un fluide sanguin. خدينا غير le citron بوحدو بلا l'ail، بلا الثوم، بلا. donc فيه العجب العجاب. هذه الوصفة هذه فعاله، ممتازه، الرحمه. البصله مضاد حيوي فتاك بالجراثيم، l'équivalent des corticoïdes. اش قلنا على الثوم؟ 100 خطره جهد اجهد les antibiotiques naturels. هاد الجوج بوحدهم فيهم الكفايه. مثال بسيط، واحد البالغين، ماشي الرضع ولا الاطفال، donc الناس اللي بالغين، الحلاقم او مشكل ديال الحلق او مشكل اللي بغى يكون في الحلق والحلاقم والصدر، عندنا وصفه سهلة قاصحة ولكن بيه فيه راه الرحمة ودقة بطلة. واحد المعلقة صغيرة ديال المسحوق ديال الزعتر، نزيدوا عليها واحد فص ثوم، ندغوها وندوزوا الريق بشويه. والله اختي سميه لا دقه بطله. عندنا حلاقم، عندنا. alors. نرجعوا منين انا جاي. قلت لك سمعت سؤال طرح la rectocolite hémorragique، ياك؟ اجبدنا دابا اش قلنا؟ قلنا الحريقه. الحريقة. ياك؟ كاين قلنا قبل الحوايج اللي تيلحموا. مثال بسيط، عندي واحد تيطلب على les escarres. Les escarres posent un problème، راه عندنا مشكل هذا. الناس مساكن qui sont alités، اللي ما تيتحركوش، اللي الله يحفظ عندهم hémiplégie partielle ولا totale ولا شي حاجه، عندنا مشكل. خاص كل 2 سوايع تحركهم. لا ما حركتيهمش، اليوم يطيب، غدا تلقى جرحه نازله، بغس غدا تلقى وصلت للعظم، elle s'infecte. مشكل qui est posé. Alors غالبا تنكونوا متكين على ظهرنا، les fesses تيتقاسوا، الظهر تيتقاس، donc خاصو يتحرك. En plus الناس اللي عندهم diabète، diabète pose un problème، un énorme problème. ممنوع لا تحرد، مشكل، بالاحرى لا تجرح، ما تيبغيش يتلحم. اذا ها وصفه سهلة اللي نقدروا نخدموها، soit les escarres، ياك؟ soit la rectocolite. اللي ديما الحريقه. الحريقه وبيموت والمصاصه والخياطه والقرفه déjà ممتازين. اليازير لا ما كاينش l'hypertension. الفن، قلنا واحد الوصفة اختي سهله. قلنا عندنا دابا جرح في الجلده، ياك؟ عندنا شي حاجه، كنا قلنا la noix de galle. La noix de galle هي العفصه، ياك؟ العفصه او الحفصه. La noix de galle، الرحمة تتلح، دردروها، خذوا la poudre، دردروها على الجرح sur le champ، في البلاصه، واخا تكون une plaie béante، sont âgées، في البلاصة تتحبس الدم. عندنا سهل encore، عند كل شيء. خذوا بيضة بلديه، خذوا جوج ثلاثة البيضات، فكسوهم، عطيهم هما ياكلوا البيض، خذوا القشور، دقوهم، نيلوهم، غربلوهم، شدوهم، دردروهم فوق الجرح، الرحمة دقه بطلة. MFM، الاذاعة اللي كتستمع لكم 24 ساعة على 24. ساعة اما تجيبي ندوي امي وما عندنا باش نشارجيو ساعة. ادي اللي في جيبك هضر به. شنو اللي تتخبر انت؟ شحال عندك ديال الصرف تما؟ شحال؟ 5 دراهم espèces، اكسبتيها؟ معلوم اكسبتيها. 5 دراهم ردوا بها ربع ساعة من داك الشر فيه. غير قول لي فين تجبر هاد les pagos مسخين. ايوا بالي هاد العرض راه صالح حتى ل 12 يناير. باين GSM ديما واقف معاك. MFM، الاذاعة اللي كتستمع لكم 24 ساعة على 24. نمشيو للمعلومة ويمكن اول باش بغيتي نبداو. باش ما بغيتي اختي سميه، على الراس والعين. Alors نعطي مثال بسيط. دابا العيالات البشره، ياك؟ كاين البرد، كاين العجاج، كاين الغبرة، كاين داكشي كامل، ياك؟ راه لا حفات لكم كاع، حفات لكم، راه عندكم البصله في الدار. البصله راه ممتازه. اش قلنا فيها؟ مضاد حيوي يفتك بالجراثيم وضد الالتهابات، بمعنى اي حاجة فيها القيح واي حاجة منفوخه. عندكم حبيبات صغار في وجهكم، راه غير البصله والملحه دقه بطلة. عندكم points de rousseur في وجهكم، راه غير البصله والملحه وخل التفاح دقه بطلة. البصله بوحدها فيها الكفايه، خل التفاح بوحده فيه الكفايه، حيدنا الحبوب. خل التفاح راه رائع، راه ممتاز، فيه les quatre fonctions pour le visage، c'est un anti-tache، anti-acnéique و astringent، l'un des meilleurs antirides، l'un des meilleurs antirides. Alors تصوري اختي سميه، وصفه سهلة بسيطه، اش غنخسروا؟ ناخذوا واحد الربع كاس ديال الخل التفاح، لحنا في mixeur، لحنا واحد شوية ديال المطيشه بقشورها بكل شيء ليها، لحنا حتى هي في ال mixeur، واحد الرويس ديال الخيزو لحناه في mixeur، خذ واحد شوية ديال l'avocat لحناه في mixeur، واحد عصير ليمونه لحناه في mixeur، وركنا طحن لينا كل شيء. قسما بالله لفعال ممتاز الوجه. بالاحرى لا خدينا جوج ثلاثة العريشه ديال المعدنوس زدنا عليهم. Donc خدينا البصله بوحدها فعاله، خدينا عصير المعدنوس فعال، خدينا عصير ديال الليمون. هذا راه ماسك اللي هضرنا عليه دابا اختي سميه، راه فيه لك داكشي اللي كاين في الوجه، ما كاينش اكثر في الوجه. وبالاضافة لمساحيق اخرين كنضيفوهم مع هذا الخليط. دابا لا داروا غير la lotion، غير الماء بوحدو فعال. اما راه قلناها وجبدناها شحال من خطره، والتجربة ام العلوم من 1975 تعاطيني ماسك ديال راه le numéro 1، راه احسن ماسك اطلاقا. الحمص، والحمص رخيص، وجبدنا الحمص شحال من خطره، والحمص رائع، والحمص يغلظ، واللي بغى يغلظ ياخذ الحمص، والحمص اللي خدوه après 10 ايام، ولكن اللعيبة ديال نرقدوه في الماء ونخليه طوال الليل. بغينا غير هو الحمص والماء راه نخدموه، راه يغلظ، نغلاضو، نصحاحو، مقوي جنسي فيه العجب. اما لا بغينا مثال بسيط، دائما عندنا المشكل مطروح، حنا عندنا في العائلات، عندنا في المغرب، ماشي غير المغرب، حنا العرب راه قلناها شحال من خطره. راه لا جينا نقارنوا بين العرب عامة، ياك؟ وبين les occidentaux، خدينا المانيا، هما عندهم اسبقيات. حنا الاسبقيه الاولى ديالنا c'est المعده، c'est كرشنا، اش غناكلوا، هذه هي الدنيا ديالنا، ما نكذبوش على راسنا، كرشنا الموتور، هذا الشيء اللي عندنا في الدنيا ديالنا. Alors لا خدينا غير الحمص، الحمص مغذي مقوي، تيصحح، تيعطينا un musculaire، 10 ايام دار الوجه، طرد قدام في الوجه، تينقي، يحيد الكلف، يحيد داكشي كله اكلا. هذا الا درنا غير بوحدو. اللي بغى يولد، راه قلناها، اللي بغى يولد، عيالات ورجال، عليكم بالحمص، راه فعال وكل شيء. عطينا الوصفة شحال من خطره. الحمص قلنا تيحيد، راه شي تيجبدنا لشي، تيحيد النيكوتين اللي كاين في les poumons. ولذيذ وبنين وكيدفي، وهذا الوقيته ديال الحمص والعدس والقطاني كاملين، ياك؟ شوفي، الحمص والكرعين. ياك الكرعين؟ راه كان الكرعين ممتاز، الهرقمه رائعة وممتازه، وراه فيها شحال من حاجه. راه الناس واخا هي قليله في التغذية وكل شيء، ولكن فيها دواء فعال. علاش؟ راه كنا جبدنا مثال بسيط، راه ما كاينش غير الكرعين ديال البقر والثور وداك الشيء كامل والجمل وكل شيء. ديال كاين. الغنم. ها؟ كاين الغنم. كاين حتى الغنم، ولكن لا، هادشي اللي تناكلو حنا. لا مشينا لاسيا، مشينا للصين، راه قلناها، لا الدجاجة ب 20 درهم، الكراعه ديال الدجاجة ب 15 درهم، والدجاجه كلها يخليو لك ب 5 دراهم. علاش؟ حيت هذوك الرجلين ديال الدجاج فيهم مادة لزجه لهذاك، تعطينا الكولاجين، تعطينا شحال من حاجه، ياك؟ اللي عندنا اللي تيمشي ليه القروش بين الرجل والرجل، ياك؟ وتدا العظم ينزل على العظم وعنده مشكل وكل شيء، وخاصو يمشي للسبيطار ويهرسوا ليه العظم ويديروا ليه ال prothèse، داكشي كامل. هذا تيخلي لنا داك الماء اللي ce qu'on appelle الماء ولا ce qu'on هذاك اللي بين هذاك كاين اللي باش ما المشكل ما يطرحش اصلا، la prévention، ياك؟ كولوا الرجلين ديال الدجاج. مثال بسيط، راه غير un investisseur الا جمع l'usine اللي تيصاوب داكشي ديال الدجاج وكل شيء، ياخذ غير الرجلين ويصدرهم لاسيا ويشبع فلوس. Alors لا خدينا les œufs de caille، مثال بسيط، هذه شهادة ديال واحد السيدة في فرنسا، اش تقول؟ قالت لنا mon fils avait des problèmes d'allergie، كان ولدها كان عنده مشاكل ديال الحساسيه، grâce aux œufs de caille il se porte comme un charme. Les œufs de caille، la caille c'est السمان. Alors البيض السمان راه موجود، سيرو، راه موجود هنا راه. Alors ومشهور ومعروف وصالح داء السكري وكل شيء. Alors الحساسيات، كاين اللي عنده جميع انواع الحساسيات، ها ياكلوا les œufs de caille. Alors سمعي، selon de nombreux lecteurs، les œufs de caille dégustés comme aliment ou sous forme de complément alimentaire donnent de très bons résultats في l'allergie. Alors اش خاسرين؟ موجود اختي السمان وبنين وزوين والنيت يتبدل شوية هذاك. MFM، الاذاعة اللي كتستمع لكم 24 ساعة على 24. في الاول هذيك البرومو جاتني مطرطقه، ولكن فيها غير سيمانه الا ربع، الساعة ناقصه هادي. نعطيك الحل. كيفاش؟ صاحبي، راه بين GSM عنده دابا ساعة كاملة غير ب 15 درهم. ايشوا، ولكن شحال فيها من نهار؟ تاخذ سيمانه؟ لا وا، شوف شي سويس مازال تاخذ 10 ايام، ابعد شويه. يلا 15 يوم. حلو. ايوا بادي، هاد العرض راه صالح حتى 12 يناير. بين GSM ديما واقف معاك. MFM، الاذاعة اللي كتستمع لكم 24 ساعة على 24. نعطيو encore شهادات بالزربه، غندوزو لهم. عندنا le désinfectant des abeilles. Mon grand-père était apiculteur et mâchait de l'automne au printemps une gomme qu'il avait prélevée dans les ruches. Il s'agit du propolis. Moi, je suis conducteur de bus et malgré les portes qui s'ouvrent et se ferment tous les 3 minutes, je n'ai jamais ni rhume ni angine grâce aux pastilles ولا à des pastilles de propolis. اش يقول لك هذا؟ باه جدو كان تيربي النحل وكان تياكل واحد la gomme اللي هي البروبولي من الفصل من l'automne حتى le printemps، donc من الخريف حتى الربيع. حتى الربيع. تيقول لك انا اللي تنسوق الطوبيس depuis toujours هذاك، وبالليل داك البيبان ديال الطوبيس تيتحلوا كل 3 ديال الدقائق، ما عمرو تروح ولا جاو حلاقم grâce ال propolis. اش قلنا في البروبولي؟ قلنا c'est un antibiotique naturel féroce، l'un des meilleurs anti-inflammatoires. راه قلنا جهد من ال chimio، il est sublime، c'est un protecteur. راه قلنا راه دهنوه الفرعون وكل شيء باش بقى 4000 5000 عام كفر. راه قلناها في التركيبة الرباعية اللي هي الكل في الكل، اللي اشنا هي؟ العسل الحر، الغذاء الملكي، حبوب لقاح والبروبوليس. هذا راه خرج على العقل، اللي هذا الوقت ديال البرد، الوقت ديال الرواح، اللي بغى ما يتروحش، ما يجيه لا برد لا مرض لا حتى حاجه، عليه بالعسل الحر، الغذاء الملكي، حبوب لقاح والبروبوليس. Alors تصوري اختي سميه، يلا عطينا دابا واحد شويه، اش قلنا؟ كاس الماء دافي، فص توم، فرع ديال التومه، مع هذاك الثلث ديال البصله. 4 العريشات ديال المعدنوس، عريش ديال الكرافس، ونزيدوا عليه بلاصة العسل نزيدوا التركيبة الرباعية اللي شنو هي؟ معلقه العسل، واحد الربع معلقه ديال الغذاء الملكي، نص معلقه ديال حبوب اللقاح، 4 معلقه ديال البروبوليس او البروبوليس. يطحن كل شيء، صفيه وشربوه والرحمة. وحنا كونا واحد المشروب اللي هو دواء فعال قلنا وفيه كل شيء. والله اختي سميه فيه كل شيء، وقوينا بالتركيبة الرباعية وبنين. Alors الشهادة اللي هضرنا عليها دابا ديال ال propolis، alors نكملوها. Alors, considéré comme un véritable antibiotique naturel, le propolis agit tout particulièrement sur les infections de la gorge, mais aussi en cas de problème cutané. هذه شهادة. Alors, ال propolis راه دقه بطلان la gorge، ياك، وبدقه بطلان مشاكل الجلد. فعلا عندو الحق هذا السيد، هذه الشهادة ديالو راه كيصالح هو بزاف د الحوايج ال propolis، mais على الاقل بعد الشهادة ديال الناس هذاك. Alors اش يقول لك؟ ما كاينش البروبولي بوحدو اللي صالح la gorge. يلا جبدنا هذه واحد شوية مشكل ديال الحلق، ياك. اش يقول لك واحد الشهادة اخرى؟ اش يقول لك؟ Le poireau est bien connu pour son action sur la gorge. L'empereur Néron faisait toujours une cure de poireaux quelques jours par mois pour garder une voix magnifique. Il n'est donc pas étonnant que ces principes actifs traversent la barrière cutanée et qu'ils soient efficaces en cataplasme contre les angines. مجرب بصح ال poireau. واحد السيد كنت كتبت ليه الوصفة ديالو، كتبت ليه ال poireau، والله ما عرفو حتى قلت ليه البورو. Eh oui، كان تيقول لي البورو. اه البورو حتى هذاك. Alors ال poireau مثال بسيط، l'empereur Néron راه مشهور معروف كل شيء، المسخوط اللي حرق هذاك. Alors Néron كان تيدير des cures دائما، تيديرها ديال ال poireau. علاش؟ حيت ال poireau معروف فعال ممتاز la gorge، واللي بغى يكون عنده الحلق صافي يكون الحلق. اذا المقرئين القران، المغنيين اللي في المدارس، المذيعين، المذيعين، المغنيين. Alors والله اختي زيد عليها la soupe au poireau بنينه بنينه. ال poireau راه فعال، راه لا جبدنا راه فيه العجب العجاب. يلا جبدنا دابا البصل، ال poireau راه رحمه il est raffiné. وحلو حتى في المذاق ديالو، يعني ماشي لا بزاف بحال البصله. انا واحد la soupe تتعجبني، راه قلتها لكم هذه 2 semaines 3 semaines، وسهله. ناخذوا جوج ثلاثة اربعة كل ما كثرنا كل ما مزيان ديال ال poireau بالورق ديالو بكل شيء لي bien sûr، قطعنا طريفات صغار، لحنا كل شيء في كوكوط وبالزربه. Cette soupe بالزربه بالزربه. خدينا واحد جوج بطاطات قطعناهم لحناهم طريفات صغار، لحناهم، زدنا الماء، شوية د الملحة، à la rigueur لا بغيتو تزيدوا شوية ديال البزار باش تخليو المذاق ديالو ما تهرسوش كل شيء. غير تصفر الكوكوط دغيا تتصفر، غير تصفر طفي، خليه يدفى شويه، يبرد شويه، طحني كل شيء في mixeur، بنين لذيذ. ودافي في هذه الوقيته ديال البرد، ياك؟ وهذه هي وقيته. وهذه وقيته. Voilà. Alors donc ال poireau راه ممتاز. نمشيو للسالميه، la sauge. Si vous êtes هذا دائما شهادات. Alors si vous êtes sujet aux angines, préparez une décoction de feuilles de sauge en faisant bouillir pendant 3 minutes une poignée de feuilles séchées dans 1 litre d'eau. Pendant 5 minutes, à laisser fermenter. ولا macérer بحال بحال. Puis filtrer. Utilisez cette décoction chaude en gargarisme. Donc, غرغرة. غرغرة. Les douleurs de l'angine. Vous pourrez aussi préparer une infusion de sauge en versant de l'eau bouillante sur les feuilles, laisser macérer ولا infuser pendant 15 minutes, filtrer, boire. السالمية ها هي سا حوايج بساط، ولكن اللي جهد واللي قلناها واللي فعاله واللي ممتازة من البالغين هي الثوم والزعتر ومسحوق ديال الزعتر. ولا كانوا les enfants داكشي في ديك الساعه، عصير حامضه، واحد ربع معلقه ديال القرفه، معلقه ديال العسل الحر، عود دي واحد القرنفل على شكل مسحوق، يتخلط، يتخذ بجرعات، فعال ممتاز وتيصفي الصوت. Donc الناس المذيعين. المذيعين والمذيعات. Alors عندنا pipi au lit، اللي تيبول الدراري الصغار، قلنا شحال من خطره، ياك؟ كاين شي حوايج بساط. كنت كنشوف فيك. Alors, essayez le truc suivant que mes enfants et petits-enfants ont expérimenté. Faites prendre à votre enfant tous les soirs pendant 2 à 3 semaines et plus si لا كان في le besoin, hein, un bain tiède 30 à 35 degrés, abondamment salé, juste avant le coucher. Pendant une demi-heure, s'il a besoin d'uriner, qu'il le fasse dans le bain ولا avant. Après le bain, l'enfant ne doit plus boire. Après ce traitement, il se produit un super miracle pour les enfants qui sont super heureux. هذه مفاجاه هذه. اذا اشنا هي؟ مثال بسيط. حمام. هاد السيدة عطاتنا الشهادة ديالها، ولدها تيبول وكل شيء، تتعطيه حمام دارت فيه الملحه. donc الدراري صغار تيكونوا صغار، غير bassine نقدروا نسخنوها، نديروا الماء وداك الشيء ونزيدوا فيه الملحة ونغطسوه. donc ها طريقه سهله. اش كنا قلنا والمنع قبل؟ عليه الماء والسوائل قبل. bien، هذاك اش كنا قلنا قبل وراه فعال. ويلا شهادة غير البارح السيد تيدعي معايا، راه غير الماء والملحه. الناس اللي عندهم مشكل ديال البروديه، rhumatisme، arthrose وكل شيء، غير ما تكونش l'hypertension، هذاك ارتفاع الضغط الدموي. لا ما كاينش ارتفاع الضغط الدموي، كندا كلها تداوي بالملحه، الالتهابات المفصليه et les douleurs. الملحة اول حرفه. قلنا مثال بسيط، تندخلوا للدار عيانين ياك، والناس اللي تيوقفوا، الناس اللي موالين الطاكسيات اللي ما تيتحركوش، دائما accroupis، اللي في الكراسه، اللي في أميها ومليحة. Alors الماء والملحه، الملحة تتشرب العيا كله من الدات تخرجوا، تتحيد لنا l'œdème وتتحيد لنا l'inflammation وتتحيد لنا la douleur. اش خسرنا ياك؟ غير الماء والملحه. التهاب والالام. واش قلنا عاوتاني اختي سميه؟ الرحمه، الناس اللي قدام البحر ياخذوا الماء البحر ويزيدوا فيه الملحه، راه 100 في خطره احسن. ما تنساوش الماء البحر راه فيه الخز ديال البحر اللي العجب العجاب راه غنرجعوا ليه، و la mer راه هضرنا عليه، la mer راه الصمته، راه الرحمه، راه خرج العقل، ورقم واحد ال goitre والغده الدرقية ومشاكل الغدة الدرقيه، الصحة كلها والتجميل والشعر والبشره والجلد، داك الشيء راه الرحمه، راه احسن حاجه. ما عقلي على خوك اش يقول، bientôt راه داك الشيء اللي غيخرج لنا من البحر في الدواء، في الخز، راه خرج العقل وغي يمكننا من الشفاء ديال الامراض المستعصيه. Alors اللي جبد الهضره، الماء والملحه، الماء والملحه لا خليناه حتى شهر ما يخسرش. الملحة c'est un conservateur. واش قلنا؟ احنا داوينا به المفاصل ديالنا ولا الدري اللي تيبول وكل شيء. هذاك الماء والملحه اش نديروا به؟ احنا كنا المغاربة تنعرفوا نجفوا بالملحه، الماء والملحه تقتل لينا الجراثيم كلهم اللي كاين في الارض. طويلة كاع هو نفسه نعاودوا نسخنوا نديروا الى كلمة البحر مثلا. الله يعطيك الصحه. وفيه الملحة نسخنوه ونعاودوا نستعملوه 5 8 10 الخطرات، بلاصة ما نلوحوه في ال WC ولا نلوحوه شي قادوس ولا شي حاجه. اش خاسرين؟ نشوفوا به الارض، قتلنا الميكروب، قتلنا كل شيء. احنا تنعرفوا بقى حتى الماء والملحه راه تتجري على الجنون. ها الدار تهنينا من الجنون، تهنينا من الميكروب ومن الفيروس، وداوينا باش ب2 دراهم 3 دراهم. Alors اللي جبدنا الهضرة هذا pipi au lit. Alors الماء بالملحه. كاين واحد الشهادة اخرى، كاين شي شهاده، شي حوايج اش خاسرين نديروهم بساط، ما خاسرين والو. هذه encore pire. سمعي اش تقول هاد السيدة اللي سميتها جانينا. Bassine remplie d'eau، باسينة عامرة بالماء. اش دارت هاد السيده؟ Ce remède ne coûte absolument rien. Il suffit de mettre une bassine remplie d'eau sous le lit de l'enfant. Ce truc de grand-mère a très bien marché pour ma petite fille de 6 ans. Et j'aurais bien voulu le connaître pour ma fille qui a fait pipi au lit jusqu'à 7 ans. هذه خات غير باسينه فيها الماء ودارتها تحت الفراش. كاينه le sommier سميتو الناموسيه، دارتها تحت الناموسيه باسينه عامرة بالماء. اليوم غدا بغت غدا 10 ايام 15 يوم بنتها ما بقاش تبول. يعني غير في الماء. eh oui، اش كنا قبلنا؟ قلنا السرخس، السرخس اللي هو اول عشبه في الدنيا. Donc سميتها بالفرنساويه la fougère، la fougère، surtout la fougère marle، la fougère. قلنا la fougère، خدينا la fougère وفرشناها في الصباط ولبسنا قشرنا نتمشاو، اللي تمشينا ما بقيناش نعياو. ممنوع الكزيمه، ممنوع اي حاجه، طفح جلدي في الجلد. هذا احنا السرخس. Bien sûr، السرخس هذاك هي راه حتى دابا ما تديرش النواره، اول عشبه في الدنيا. Alors كاينه موجودة عندنا. Bien sûr، ornementale وموجودة وعلى الجهد. Alors لا خدينا السرخوس، السيد، ها حنا كنا هضرنا هذه واحد 10 jours 15 jours، كنا هضرنا على واحد شدو الكيف. لا لا اختي، la fougère marle شدها ودارها فرشها، دارها بحال فراش، دارها في وسط، كي جاب الكتان الثوب فرشها من فوق الثوب، خيط الجناب وكل شيء ودارها هو فراش د ولده، ما بقاش يبول. MFM، الاذاعة اللي كتستمع لكم 24 ساعة على 24. وباغي نعمر الدار، باغي نفرش الدار وبونج العبطال ورا الجودة والإتقان. وباغي نعمر الدار، باغي نفرش الدار وبونج العبطال ورا الجودة والإتقان. هذا بونج الأبطال ورا عنده ما يتقال، لا بغيتي يرتاح البال عليك من بونج الأبطال. بونج الأبطال، فلوس الحلال وراحة البال. سيدتي، باش شلايدك تكون شلايد ويكون طيابك باللذة فايض، عليك بزيت زيتون واد سوس. وباش طويجناتك تكون كتشهي وهي مازال فوق النار وريحتها توصل للجار، استعملي زيت زيتون واد سوس. ورد عليا الخبر. زيت زيتون واد سوس، زيت مضمون، طبيعية صافية، هدية من أرضنا الغنية. زيت زيتون واد سوس من تقاليدنا العريقة. MFM الإذاعة اللي كتستمع لكم 24 ساعة على 24. donc مسائل بساط وسهلين. ها انت شي تيفكرنا بشي وشي تيجيبنا بشي. donc اش قال في هاد la fougère؟ انا نعاودها بالزربه. Il y a une quinzaine d'années, des amis m'ont apporté une grosse brassée de fougères pour ma petite fille, environ 2 ans et demi, qui faisait chaque nuit pipi au lit. Je lui ai en effet un petit matelas et le résultat a été concluant. Je ne me souviens plus exactement du nombre de jours, mais cela a été rapide, pas coûteux, pas contraignant. J'ai lu récemment que le même procédé était bon pour le lumbago. Si c'était vrai, cela rendrait service à bien des personnes. Effectivement, c'est vrai. صالحة ال tendons، ligaments، muscles، الالياف، الاعصاب، les muscles، داكشي كامل اللي توتى، اللي تلوات ليه رجليه، داكشي ال lumbago دار هذاك صالحه هذا. donc ال fougère marron ولا السرخوس. وراه قلنا تبعناه قبل، قلنا شنو يديرها مع الماء سخون ويدلك بها ولا يديرها السرخوس؟ هذا ساهله، شد une poignée اختي، تبخي له حياة، تبخي له حياة بسينه ما حساك نفس. دابا غنركبوا وصفه وغنهضروا دابا على الناس اللي عندهم مشاكل ديال الروماتيزم ولا l'arthrose، وغنتموا غاديين بالوصفه. راه عشبه وحده فيها الكفاية. alors دابا هضرنا على مثال بسيط، la fougère marron surtout سرخوس. alors لا خدينا la fougère سرخوس وخدينا مريوت وخدينا الحريقه الملسه والحريقه الحرشه، غير هادو لا خديناهم ما حساك لازلنا عليهم la jusquiame. la jusquiame هي السكران او البنج. alors لا خدينا غير هادو تبخناهم مزيان، لحناهم باسينه، زدنا عليهم كيلو ولا 2 كيلو د الملحة، غطسنا رجلينا والرحمة دقه بطلة فشات لينا الرجل وحيدات لنا الصداع وهناتنا من المشكل هذا ديال الالتهابات المفصليه او ديال هذاك او موتشي رجلينا او اللي بغى يكون، la entorse، foulure، lumbago، اللي بغى يكون هذا. سرخوس، مريوت، حريقة، شنو اخر؟ الحريقه الحرشه والملسه، وزدناها شنو؟ زدنا السكران، بغينا نزيدو البزار، سكينجبير، الخدنجال، الكبار، جبدنا شحال من خطره هاد الوصفات هادو فعالين. هادشي كله والله اختي تنجي هاد الخطرة ندير حلقة spéciale على هاد، نديرها كاملة على l'aloe vera. راه l'aloe vera راه خرج العقل، راه le spectaculaire، راه الرحمه، راه ممتازه، راه العشبه المعجزة القرن 21، c'est la plante de jouvence. تصوري اش كنا قلنا قبل؟ كنا قلنا دابا الشيء تيفكر خوك بشي ياك. التركيبة الرباعية اللي هي العسل الحر، الغذاء الملكي، حبوب لقاح وطلع النخيل ياك. كنا قلنا l'Angleterre مشات غزات الهند لاش؟ باش تقلب على le lac de jouvence. alors le lac de jouvence هذوك الناس اللي كاين في ديك المنطقة وكل شيء معمرين 100 عام، 110، 120 عام. alors العلم الحديث او اخيرا داك الشيء اش لقينا؟ لقينا باللي réellement la jouvence فين كاينه؟ كاينه في التركيبة الرباعية اللي هي شنو هي؟ طول العمر، هذاك القوة وطول العمر والصحة، والناس فاتوا ال 100 عام وكل شيء. donc لقيناها كاينه فاش؟ في العسل الحر، الغذاء الملكي، حبوب لقاح والبروبوليس. واش قلنا دابا هذه واحد شوية؟ قلنا l'aloe vera c'est la plante de jouvence، la plante اللي تطول العمر، la plante العشبه المعجزة. ودابا تصوري اختي التركيبة الرباعية وزدنا عليها l'aloe vera، ها حنا درناها رجعت تركيبه خماسيه فعاله ممتازة رائعة، الرحمة فيها العجب العجاب. لا نبغي انا نزيد ها التركيبة الخماسيه نزيدها في الوصفة ديال اللي هضرنا عليها ديال الكاس ديال الحامض واللي فيه المدافي، فيه فص الثوم، فيه البصله، البصل، تولو ديال البصله، وعريشات ديال المعدنوس 4، وحده الكرافس. ها حنا درنا دواء طريف ديال l'aloe vera ارضى. والتركيبه الرباعية قسما بالله اختي سميه ما تعرفوا مرض، ما تعرفوا حتى حاجة ما بقاش. نزيدك حاجة اخرى، الناس عندهم شحال يوميا انا عندي هاد المشاكل مع الناس باغيين يولدوا ما عندهمش الاولاد، مشاكل تيخسروا الملايين. ها تركيبه دقه بطلة. فعاله. الناس عندهم مشاكل ديال الصدر، عندهم مشاكل، نمشيو اخبث المشاكل ديال الحلق وديال الصدر وديال المعده، هادو فعال ممتاز. عندكم مشاكل طفيليات، عندكم العجب، هادو فعال. نمشيو الحوايج اللي واعرة اللي خبيثه، عندنا l'hélicobacter pylori، عندنا l'amibiase، عندنا la maladie de Crohn، هادو فعال. Alors مع حساك لزدنا عليها شي حوايج اللي جبدناهم les cicatrisants وتهنينا. زيد الحريقه، خاصة الحرشة، فعالة ممتازة. زدناها بيموت، زدنا المصاصة، زدنا الخياطة، وراه الرحمة. راه هاد الشيء اللي تنقول دابا اختي سمية، هاد الوصفة هادي قسما بالله اختي سمية راه المغاربة ما بقاوش يمرضوا، كلهم صحاح. غنتفاداو عبء كبير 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 ديال الفلوس على الوزارة المالية وعلى الصحة وعلى كل شيء، وراه كل شيء عندنا بين يدينا، راه حوايج بساط. نرجع نقولها، راه دابا و surtout خاصة دابا وكاين البرد وكاين المشاكل ديال البرد اللي فيهم بزاف. البرد راه ماشي غير الصدر. مثال بسيط، واحد البارح عندنا جاني هذاك تيطلب دواء، قال لي العشبه، مرض ديال العشبه، ما فهمتش قال شنو مرض ديال العشبه. ضرب ماشي غير par téléphone، هضرنا معاه. Alors قلت له واش النوار؟ النوار c'est la syphilis، عندو syphilis، syphilis راه قتاله وخبيثه وواعره هذاك. Alors les maladies transmissibles راه خاصنا نرجعوا ليهم ونديروا حلقات عليهم. Alors الوصفة دابا اللي هضرنا عليها ديال البصله وديال الثومه وديال العسل او التركيبة الرباعية واللي داخل فيها l'aloe vera، هاد الوصفة اللي جبدنا دابا ياك اختي صالحه ليه. مثال بسيط لهذا السيد، وراه ما عنده مشكل وغتنفعو منفعه كبيره. علاش؟ فيها كل شيء، فيها المضاد الحيوي الفتاك بالجراثيم، l'antibiotique راه عندنا موجود لا في l'ail في الثوم ولا في البصل ولا في البروبولي، فعال ممتاز. عندنا l'équivalent des corticoïdes اللي موجودة في l'ail، اللي موجودة في l'oignon البصل، اللي موجودة في البروبولي. عندنا العجب هنا، عندنا حتى تيلحم حوايج الجرح وداك الشيء كامل اللي تيلحم. Donc هاد الوصفة اللي هضرنا عليها اختي دابا هذه هي الوقيته ديالها. انا ما نكرهش الناس يديروا des cures، ياخذوها مده 21 يوم، يقطعوا واحد 15 يوم 2 semaines ويعاودوها 21 يوم وتهناو صفاو ذاتهم. اش قلنا في الحصة ديال الحامض؟ راه قلنا la saignée لا درنا 21 يوم تناخذوا حنا الحامض، راه جهد من الحجامة وحسن من الحجامة. اش قلنا عاوتاني؟ بلا ما الناس يدخلوا الانترنت يقلبوا يديروا شوية la recherche، ديروا غير le citron، cliquez، غاش غيخرج لكم؟ اول حاجة يخرج لكم le citron 10 000 fois plus puissant que la chimio. راه ال citron فيه العجب. واحد المونادا منعشه، خذوا citron كاملة نقطعوها بالجلفه ديالها بالعظومه باللب كل شيء ليه، لوحوا في mixeur، نزيدوا الماء، نطحنوا، نصفيو ونزيدوا هذاك العسل، بنين لذيذ، الصحة تامه، خدينا الفن. وهذا وقت الحامض دابا راه رخيص. Donc كاين شحال من حاجة اختي اللي ممتازه، اللي فنه، اللي واعره. اليوم نجبدوا واحد الهضره، نهضروا بمثال بسيط، نهضروا على اللفت. ها عندنا الوقت؟ شويه. Alors مثال بسيط وغنزربوا. Alors لا خدنا le navet من la famille ديال Brassica napus. Alors اللفت كانوا العرب تيطلقوا عليه لفظه ديال اسم السلجم او السلجم او الشلجم، وفي التركية تيتسمى الشلغم، منقوله عن الفارسيه الشلغم. نبات ديال اللفت le navet، والكلمة ديال السلجم تخصصت بالنبات. دابا مثال بسيط، actuellement هذاك حانيا او انيا، السلجم تخص بالنبات ديال الكولزا، حيت غير هذه الله هذه 100 عام باش غير هذه 100 عام راه السلجم هو اللفت. وذكر ماشي غير اللفت، ذكر عطاو بزاف ديال الاسماء. Alors اللفت في التاريخ، alors المعروف ان الانسان قبل التاريخ عرف عده انواع من النباتات الجذرية وكالها. مثال بسيط، الجزر، خيزو، الكرنب او الملفوف او المكور اللي هو les choux، اللفت les navets، الشمندر donc. هو كينبت تحت الارض. كل شيء هادشي تينبت تحت الارض. الانسان البدائي كان تياكل هادشي الجذوره. Alors الباربا، كاين بزاف د الحوايج هذا، وكانوا تياكلوها مشوية ولا تحت الرماد، تيديروها بكري الناس بكري البدائيين، الانسان البدائي في العصور القديمه. ياك كان ديوسكوريد تأمر المرضى ديالو. باش يستحموا بالماء ديال اللفت. والقابلات، القابلات ولا القابلات، كانت يضعن كمادات من الاوراق ديال اللفت على الثدي، على النهود او الثدي ديال المرضعات اللي عندهم مشكل ديال الحليب، ما تيخرجش الحليب، او les bébés، الدراري الصغار، تيعضوهم، تيبقاو يرضعوا، تيعضوهم، تيديروا des gerçures ديال le sein. الورق اللفت اختصاص les gerçures. Alors اللفت في الطب العربي، لا حكينا اللفت وعصرناه وكلناه بالعسل، تينفع المرض ديال الطيحان او امراض ديال الطيحان. وابن سينا ذكر الا خدينا لفته وحرقناها وذوبنا في الجوف ديالها الشمع او بدهن ورد، الشمع معاه دهن ديال الورد وهذاك ولا الرماد ديالها، كان ذلك نافع من داء الثعلبه. داء الثعلبه هي التونيه، التونيه اللي قديمه، داء الثعلبه العتيقة هذوك. وتنفع كذلك من الشقاق المتقرح العارض من البرد. هذه وقيته البرد اللي تيتشقق، اللي تيتشقق اللحم ديالو وداك الشيء، ها غير اللفت، ها طريقه بسيطة حنا فيه. اللفت المطبوخ تيفعل نفس المفعول ديال هذا. علاش الناس كاع يصدعوا راسهم تبخوا اللفت؟ اش قلنا هذه شويه؟ قلنا الورق ديال اللفت راه نافعين فعالين، لا خديناهم بحال البقوله. Alors الورق ديال اللفت تبخناهم ولا شديناهم وحطيناهم على les gerçures، دقه بطلة والرحبه وكل شيء. داء الثعلبه اللي هي التونيه، الناس عندهم مشاكل ديال التونيه. اذا نعطيكم مثال بسيط، كاع لا تحفات لكم، هزوا لفته، حكوها، عصروها، حطوا الماء ديالها بوحدو، خذوا الورق الخرشف، قطعوه بحال القزبر ومعدنوس، عصروه، حطوا الماء ديالو بوحدو، خلطوه نفس المقدار، خلطوا الماء ديال الخرشف مع الماء ديال اللفت. غناخذوا alors الشيح اللي هو l'armoise blanche، alors من la famille de l'artémisia. غناخذوا الشيح، نحرقوه على carbonisé، à carboniser. راه قلناها قبل، ملي تبغيو تحرقوا الشيح d'abord طحنوه باش تهناو. خذوا تجربه، طحنوا الشيح، غربلوه، ديروه في مقله، خذوا بوطه صغيرة وخرجوا خارج الدار او فوق السطح. راه لا حرقتوه في الدار واخا تحكوا الحيوط شهر ما تحيش لكم الريحة خانزه. Alors حرقنا هذا ونبقاو نحركوا، لو وقفنا التحراك راه غتشعل فيه العافيه. واخا تحطيه، طفينا البوطه وحطيتيه، تبقى تحركي، والا رجع رماد وشعلات فيه العافية حتى يتكربونيزا، يرجع كحل. اذا هذا الشيح اللي رجع لنا كحل، اش خلطنا معاه؟ les lotions، الماء اللي هذا الماء ديال الخرشف والماء ديال اللفت، خلطنا، حركناه على شكل كريمه، حطيناه بلاصة ديال التونيه والرحمة دقه بطلة مجربه اختي المئات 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 الخطره. Donc وصفه سهله. دابا حنا غاديين، دابا شوفي، تنهضروا على اللفت ونقزنا للتونيه، فين ما تجينا شي معلومة نعطيو الناس هذاك حوايج بساط. Donc اللفت المطبوخ تيفعل نفس الشيء على الضماد ديال الاوراق وديال داكشي كامل، ولكن راه هو بطيء في الهضم. المعده، الناس اللي عندهم المعدة عيانه وداكشي كامل يحتاطوا شوية من اللفت. اللفت في الطب الحديث، هذا بالنسبة للفت في الطب العربي. في الطب الحديث اللفت ظهر لنا من التحليله ديال اللفت ان العناصر الاساسية اللي مكونة ليه تتركب منها عده املاح معدنيه، هي الكالسيوم والفوسفور والبوتاس والمنغنيز والكبريت واليود والزرنيخ، وفيه سكاكير 7.4% ديال السكريات، فيه فيتامينات A و B et cetera. وفي الاوراق ديالو بزاف كاين موجود الحديد بزاف. donc من الناس اللي عندهم l'anémie، فقر الدم وكل شيء، راه الاوراق ديال اللفت اللي يلاه جبدنا هاد الوصفة ديال. وفيه النحاس وهذاك. اما الخصائص ديالو فهو مجدد لنشاط الجسم، مطهر، مدير للبول. وانا راه تتعجبني هذه القضية ديال مدير للبول. كاع الحوايج اللي تيبولوا راه ما تيصفيو لينا ذاتنا، خاصة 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 الناس اللي عندهم داء السكري وتيكون عندنا مشاكل ديال التصفية، في ديك الساعة تيدخلوا الشوائب في الدم وكل شيء. ها حوايج بساط، اللفت والورق ديالو او ما تيبولونا كيف البصله، قلنا ساركوزي خدا سبعة الخطرات، وقف الخطبة ومشى. Donc c'est un diurétique. Alors اش قلنا؟ مجدد لنشاط الجسم، مطهر، مدير للبول، مرطب، نافع للصدر، ملين، مزيل للتعب، مفتت للحصى اللي عنده الحجر في الكلاوي وداك الشيء كامل، مهدئ للسعال، ممتازة الوصفة ديالو pour bébé، enfant، adulte، vieillard، نافع للصرع، ها les crises d'épilepsie. اش قلنا لكم اموالين l'épilepsie؟ ما تنساوش الشيح، الرحمه، دقه بطلة فعال. صالح للصرع، الوهن النفسي والعقلي والنزلات الصدرية والكزيمه وحب الشباب وضد السمنه.